السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جامع درويش عربي، 23 نوفمبر 2021، toujours من مدينة عين بليلة. ولا هنا برك عندي واحد التعليق، يعني الحيوط هذا كانوا مصورين فيهم طابلوات تاع الولاد تاع الفنانين تاع عين بليلة، الله يبارك. هم عندي في الارشيف تصاور كي كانوا جدد، هاهم كيف ولاو معلقين بالتصاور تاع الهملة. السلام عليكم.